خطية الخير من يطيح، ما واحد يجي يعينه، تركض على العدة فلوس وادمنا وعلى الشينة. خطية الخير من يطيح، ما واحد يجي يعينه، عم تركض على العدة فلوس وادمنا وعلى الشينة. الكوسر مستحي ومهضوم ما يقدر يصد عينه، وين المال هم معروف يحجون بدواوينه. واذا شفت البشر، هذا الكبر عليك، اذا شفت البشر منفوخ حقره ولازم تهينه. اذا شفت البشر منفوخ حقره ولازم تهينه. مقولة وقالها الكرار ما خص وادم الشيخ، مقولة وقالها الكرار ما خص وادم الزينة. عمن وعيوني ما قامن يرني، الوقت والدنيا من هدمي الشام تهشم بلحم وكلني، فلا هو قام هزيده علي. اللي يحكي بفخفخه ويقول اجيب الحق، وهو يم الزلم شابع مهانة ودق. ولا هذا اللي يحكي بفخفخه ويقول اجيب الحق، وهو يم الزلم شابع مهانة ودق. احنا الخام الابيض وانت الملثق، احنا اثنين وهم الزامطان اثنين، وصارت معركة وحزام شدينا. احنا اثنين وهم الزامطان اثنين، نعم عريسنا وصارت معركة وحزام شدينا، عافية، وظلينا نتنافس ياهو زود يزود زود احنا، ومن نشتد حكيهم ما ترخينا. دخلوا على الملعب قالوا احنا سباع، ومن شافونا قالوا كذب ردينا. ورا فترة تهمبل صار سريات، احنا زامطينا واحنا طقينا، جبت اعماركم وداية بالهوسات. الشابع كم كتل موجود ناسينا، عافية، جبت اعماركم وداية بالهوسات. الشابع كم كتل موجود ناسينا. اللي يذبح مطفل، اللي يذبح مطفل او كان اللي يعذب نوق، نعم طاق الوقت بيده طوقاه بطوق، عم طلع شيب بلحيته كان بيده يسوق. وعلى شيء اللي يذبح مطفل بعدك ولد، كان اللي يعذب نوق، طاق الوقت بيده طوقاه بطوق، طلع شيب بلحيته اللي كان بيده يسوق. زلم كانت على الكلفات وزلم صارت عرض بالسوق. زلم كانت على الكلفات وزلم صارت عرض بالسوق. راح اكف دموعه كلها وبعد ما عاشر لواحد. ناس دمنت على الغيبة وعد تشوفه بيوم صاعد، ناس تطيها وتودها وبالقفا يصيحون شارد، ناسنا مو الاولية صبوا الفنجان بارد، يمشوا وياك على غاية لو يبوقك لو توارد. طيب عمي يمشوا وياك على غاية لو يبوقك لو توارد. ناس ما تحب اللي يسير، ليش؟ تريد واحد يكون راكد حتى ما يطلع، حتى ما يطلع. ناس ما تحب اللي يسير، تريد واحد يكون راكد. ناس عافت طاعة الله، ابليس عندهم ثار قاعد. ناس عافت طاعة الله، ابليس عندهم. الله يستر من باكر دنيا وضايع بيها زين، الله يستر من باكر.